بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. خوتي وخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومن بعد طول هذا الغياب أنا غادي نتلاقاو اليوم إن شاء الله في هذا الكور جديد إن شاء الله، واليوم غادي نشوفوا إن شاء الله لي بروفيزيون. وغادي بلا ما نطول عليكم غادي نعطيكم لو بلون تاع لو كور تاعنا ان شاء الله. اليوم غادي نديرها هنا على 3، غادي نديرها ان شاء الله على 3 بارتي. لا بروميير بارتي ولا الفيديو الاول ان شاء الله غادي نشوفوا une petite définition على لي بروفيزيون لي ديبريسياسيون، ونشوفوا دو كا براتيك واللي هما لي ديبريسياسيون تاع لي زيموبيليزاسيون ولا ديبريسياسيون تاع لي ستوك ولا لي ماتير بريمي لي ستوك تاعنا، لي بروفيزيون تاع لي ستوك. الدوزيام بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا لي كريونس، لي بروفيزيون تاع لي كريونس ولا لي ديبريسياسيون تاع لي كريونس كليون ولي تيتر. والتروازيام بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا لي بروفيزيون بور ريسك اي شارج. وبلا ما نطول عليكم نفوت نقرا لكم ان شاء الله هاد لا ديفينيسيون ونتلاقاو في الشرح تاعها باذن الله، وبقاو معاه. خوتي هذا هو لو كور تاعنا كيما راكم تشوفوا فيه قدامكم. ان شاء الله راني غادي نقرا لكم ومن بعد ان شاء الله في نفس الوقت غادي نشرح لكم. عندنا لو تيتر تاعه لي بروفيزيون اي ديبريسياسيون. عندنا ديفينيسيون اي بروفيزيون اي une constatation comptable de la diminution de la valeur d'un élément qui n'est pas définitif ni certain, et pour la provision on doit préciser la nature de la provision, la réalisation est incertaine, la possibilité de prévoir l'événement. Bon, la provision c'est une constatation comptable, c'est نديروها في لا فين بيريود ولا في طرافو دانفونتير في لي زانفونتير تاعنا، وهي قيمه نكونستاتيوها وما تكونش ديفينيتيف وما تكونش مؤكده 100%. سي بروفيزيون نديروها كاحتياطات نديروها، ما تكونش مأكده 100%. وباش نديرو هاد لا بروفيزيون خصنا مؤشرات باش نديرو هاد لا بروفيزيون. بارمي هاد المؤشرات عندنا بريسيزي لا ناتير دو لا بروفيزيون، خصنا نحددو النوعيه تاع هاد لا بروفيزيون اولا. ثانيا لا رياليزاسيون اي انسيرتان، ما تكونش مؤكده 100% لا رياليزاسيون تاع هاد لا بروفيزيون. بالك حنا نديرو باغ اكزومبل درنا مونطون تاع 100,000 هي اللي تكون فيها غير 80، بالك تكون 80%، بالك تكون ما تكونش كاع، ونديروها لا ريبريز سوا تزيد. وعندنا لا بوسيبيليتي دو بريفوار ليفينمون، خصنا يكون عندنا الاحداث تاع هاد لا بروفيزيون ولا المؤشرات اللي يدلونا على هاد لا بروفيزيون. و la différence entre la dotation d'amortissement et la provision. Pour les amortissements, la dépréciation de l'actif est certaine et irréversible. Pour les dotations et amortissements qui ont constaté la dotation et amortissement c'est définitif. ما نديروهاش لا ريبريز وتكونستاتا définitif. Pour les provisions عندنا la dépréciation. La charge ou la perte est incertaine et probable. هذيك لا شارج ولا هذيك لا بيرت ولا هذيك لا ديبريسياسيون اللي غادي نكونستاتيوها تكون غير مؤكده وتكون محتمله، تكون غير مؤكده وتكون غير محتمله. لي ريبريز سير لي بروفيزيون سون اوبليغاتوار سي ديرني سون اوبجي. لي ريبريز الى هاد لا بروفيزيون ما تجسدش في امر الواقع سي اوبليغاتوار نديروها لا ريبريز تاعها، نديروها لا ريبريز تاعها. لي كاتيغوري دي بروفيزيون عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون. C'est une constatation de la dépréciation et non définitive de la valeur des éléments de l'actif. Cette provision est obligatoire afin de donner une image réelle sur le patrimoine de l'entreprise. La constatation de la provision pour les dépréciations ما تكونش نهائية définitive. وثاني باش نعطيو اون فالور تاع لي زيليمون داكتيف تاعنا. وهذا لا بروفيزيون خصها تكون اوبليغاتوار باش نمدوا واحد الصوره حقيقيه للممتلكات تاع هذه المؤسسه، سواء ستوك سواء ايموبيليزاسيون سواء القيمه الحقيقيه تاع لي كريونس تاعنا. الا كان عندنا ليتيج مع كليون ولا نعطيوها القيمه الحقيقيه تاعها، نكونستاتيو بروفيزيون ولا لي تيتر. Ou les provisions et dépréciations peuvent concerner les immobilisations non amortissables. وهما تقريبا نستعملوهم على لي زيموبيليزاسيون اللي يكونوا non amortissables، par exemple les fonds de commerce ou les terrains. نعطيكم مثال على تيتر اكزومبل. عندنا مؤسسة
كانت تخدم مليح، كان عندها بون شيف دافير. في هاد لي دارني هاد العام لو شيف دافير تاعها طاح، ولا في اللي هادو اللي في السنين توالى هادو الشيف تاعها طاح، ما بقاش ترياليزي ان شيف دافير، ما بقاش تخدم كيما كانت. سي اوتوماتيكمون لو فون دو كوميرس تاعها راه غادي يطيح، لا فالور تاعها غادي يطيح. هنا كونستاتيو اون بروفيزيون على هاد لو فون دو كوميرس، وإلا ريكيبيرات في السنوات القادمة غادي نديرو لا ريبريز، زاد طاح نزيدو عاد نديرو لها نزيدو في لا بروفيزيون تاعنا. عطيت اكزومبل باغ اكزومبل لي تيران عندنا ان تيران جات ظروف طبيعية خسرت داك التيران، جات زلزلة، جات رياح، جات ظروف طبيعية، ولا جات أشغال من الناحية تاعها، ولا نقصت من القيمة بلا فالور ريال، ولا لا فيانسي تاع لا فالور كونطابل نت تاع داك التيران نقصت من القيمة تاعها. هنا كونستاتيو عليه ان بروفيزيون. من العام الجاي سوا زادت طاحت القيمة نزيدو في هذيك لا بروفيزيون تاعنا، ولا ريكيبيرا نديرو لا ريبريز هذيك القيمه تاعها، نديرو لا ريبريز هذيك لا بروفيزيون تاعنا. عندنا لي ستوك لا فالور تاعها الا توقعنا باللي القيمه تاعهم غادي تنقص في السوق، ولا لي برودوي فيني تاعنا ولا غادي تنقص في السوق، نكونستاتيو عليهم بروفيزيون. ثاني لي كريونس الا كان عندي ليتيج مع ان كليون، ولا ان كليون كان اون ليكيداسيون، وغادي نتوقع بلي ما غاديش نخلص كاع لي كريونس تاعي، غادي نكري بروفيزيون ليه. وميم لي تيتر الثاني الا كان نعرف بلي القيمه تاعهم غادي تطيح في سوق المال، عاوتاني كونستاتي عليهم ان بروفيزيون. عندنا بروفيزيون بور ريسك شارج. Les provisions pour risques et charges ont un caractère éventuel au titre de leur montant ou de leur échéancier et sont évaluées à l'arrêté des comptes est destiné à couvrir les risques et les charges probables. Bon, pour les provisions pour risques et charges, عندنا pour risque et pour charge. Pour risque, par exemple, أنا عندي خدام حبسته من الخدمة، وشا يدير هذاك الخدام اتاكاني اون جيستيس باش يدي الحقوق تاعه، لي زانديميتي تاعو الحقوق تاعه. وصلتني انا عندي واني مكلف محامي بهذه القضيه. هنا نكري بروفيزيون لهذاك لو ريسك مع هذا الخدام، ندير بروفيزيون وراني تبدا في القضيه حتى تكمل. سوا هذيك لابور طحنا في المونطون تاع هذيك لا بروفيزيون، سوا زاد غادي نزيدو لا بروفيزيون حتى تكمل القضيه، سوا عاود توقعت من العام الجاي هذيك لا بروفيزيون غادي تنقص ندير لا ريبريس تاعها. وثاني بور لي شارج باغ اكزومبل الكونجي لانديميتي دو كونجي بيي، ولا لي دي ار انديميتي دو ديبار او روتريت، هادو لي شارج كونسيرنو لي شارج لي بروفيزيون تاع لي شارج واللي تكونستاتاو في الكونت 15. بون عندنا provision pour risque, provision réglementée, dont provision pour amortissement dérogatoire. Bon, les provisions réglementées concernant les capitaux propres, c'est un amortissement constaté ou la provision constatée le capital social à l'entreprise. كل عام ندو منه واحد القيمة باش نريكيبيريو هذاك لو كابيتال تاعنا ونديرو اون بروفيزيون ليه. هذه هي بروفيزيون ريغلومونتي. وان شاء الله دوك نشوفوا كاع لي كا كاع الحالات تاع البروفيزيون، دوك نشوفوا حاله بحاله ودي كا براتيك باذن الله. بون خوتي لو كا الاول تاعنا اللي غادي نشوفوه عندنا ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. Bon, la dépréciation d'une immobilisation corporelle ou incorporelle est la constatation que la valeur actuelle de l'immobilisation a perdu de la valeur, c'est-à-dire qu'elle est devenue inférieure à la valeur nette comptable, la VNCT. Bon, la provision تاع les immobilisations constatées إلا كنا توقعنا ولا كانت عندنا احتمالات باللي هاد ليموبيليزاسيون القيمة تاعه نقصت على القيمة الحقيقية تاعه اللي راهي في البينو عندنا، ولا في لا فالور داكيزيسيون تاعها، لا فالور داكيزيسيون تاعه نقصت. هنا كونستاتيو عليه اون بروفيزيون كيما كنت فهمتكم على لي تيران وعلى لي فونت كوميرس. كي نعرف ولا نتوقع ولا يكون عندي احتمال ولا مؤشر باللي هاد لو فونت كوميرس ولا هاد لو تيران نقصت القيمه تاعه في السوق، ما بقاش هي كيما لا فالور داكيزيسيون تاعه، نكريي ان بروفيزيون بهذيك لا ديفيرونس تاعه. وعندي ان اكزومبل هنايا دوك نحلوه اونصومبل ان شاء الله في خطره باش تزيدوا تفهموه احسن بالاكزومبل تفهموه احسن. بون هاد ليكزومبل شنو يقول لك؟ عندنا la société A qui a un terrain d'une valeur de 200 000 dinars en 1 plus 1. هذا la société A شرات un terrain 200 dinars في 1 moins 1.
شرات هاد لو تيران. Suite à une révision des plans d'occupation des sols, ce terrain est évalué à 150 dinars au 31/12/1. Il faut calculer le montant de la dépréciation. قال لك نظرا الاشغال ولا صارت من ناحيه تاع هاد التيران، هاد القيمه تاع هاد التيران نقصت في السوق لا فالور تاعها نقصت، ولا يسوى ب 150,000 دينار. انا خلصتها ب 200,000 دينار ولا يسوى ب 150,000 دينار. هنا خصني عندي ان ديفيرونس تاع 50,000 دينار، خصني نكونستاتي ان بروفيزيون تاع 50,000 دينار باش نخرجها. شنو ندير؟ لا ديبريسياسيون شنو ندي لا فالور داكيزيسيون موا لا فالور اكتيال واللي هي 200,000 موا 150,000 اللي تعطيني 50,000 دينار. دوك ندي 50,000 ندي 200,000 لا فالور اللي شريته بها، ونقلع منها 150,000 لا فالور تاع القيمه اللي ولات تيسوى بها في السوق، واللي تعطيني ديفيرونس تاع 50,000 دينار. تما القيمه تاعها طاحت ب 50,000 دينار، واللي هي غادي نكونستاتي عليه بروفيزيون تاع 50,000 دينار على هاد التيران. Bon, il faut donc enregistrer la dépréciation de l'année 1. Au 31/12/1, la constatation de dépréciation terrain année 1 شنو ندي؟ غادي ندي بيتي 681. نورمالمون هذا يجي هنايا، سمحوا لي 681 هنا اللي غلط دايره في الكريدي، وهذا 29/11 يجي هنا في الكريدي، وسمحوا لي على هذا الخطا. بون ندي 681 dotation ou dépréciation des immobilisations 50,000 dinars نديبيتيه، ونكريديتي لو 29 ديبريسياسيون تاع التيران تاعي ب 50,000 دينار. هذه لا كونستاتاسيون. على خاطر هذا التيران انا خلصته في ان موان خلصته ب 200,000 دينار، في ان بليس ان داروا اشغال من الناحيه تاعه والقيمه تاعها نقصت في السوق ولا يسوى ب 150,000 دينار. تما طاح لي القيمه تاعها نقصت ولا طاحت ب 50,000 دينار. غادي نخرج هذيك لا ديفيرونس ونكونستاتيها كون بروفيزيون تاع 50,000 دينار، واللي نديبيتي 681 ونكريديتي 29. نظن بلي هنا مساله واضحه ومفهومه وسهله، ماشي حاجه صعيبه وواضحه. قال لك او 31/12 1 plus 1 au 31/12 1 plus 1 la valeur du terrain est de 145,000 dinars. Donc في 1 plus 1 كان 150,000 دينار، وفي الان بليس 2 وفي الان بليس 1 ولا يسوى 145,000. العام اللي موراه ولا يسوى 145,000 دينار. تما زادت طاحت القيمه تاعها، لا فالور تاعها زادت طاحت. شنو ندي دروك؟ قال لك دونك لا فالور اكتيال اي انفيريور ا لا في ان سي. دوك لا في ان سي تاعها كانت عندي 150,000 دينار، ودروك ولات 145,000 دينار، ولات انفيريور زادت نقصت. نخرج لا ديبريسياسيون واللي هي لا فالور داكيزيسيون موا لا فالور اكتيال واللي هي 200,000 لا فالور داكيزيسيون، ونقلع منها 145,000 لا فالور اكتيال تاعه واللي تعطيني 55,000 دينار. دونك لا ديبريسياسيون كومبليمونتير تقول باش نخرج ايتيغال لا ديبريسياسيون نيسيسير موا لا ديبريسياسيون اكزيستونت، واللي هي لا ديبريسياسيون كومبليمونتير. شنو ندي 55,000 واللي هي لا ديبريسياسيون نيسيسير اللي خاص نقص منها، ونقلع منها لا ديبريسياسيون اكزيستونس اللي راهي موجوده في الكونت 29 واللي هي 50,000 دينار. راني كونستاتيها هنايا في 29 راهي في الكريدي في 29 ها هي، واللي هي 5,000 دينار. تما زادت ب 5,000 دينار، ولات دروك عندي لا في ان سي كي نزيد 5,000 دينار ولات عندي لا في ان سي ب 145,000 دينار. دوك لي كريتير تاعي نفوت 681. عاود هادي نفوتها هنا بالديبي، سمحولي راني غالط باش نفوتهم منا ومنا، معليش سمحولي. نعاود نرفد هذا. عاود كيما قلت لكم ديبيتي 681 ب 5,000 دينار ونكريديتي ل 29 ب 5,000 دينار. تما زادت ب 5,000 دينار. كانت عندي ديجا من قبل 50,000 كونستاتيها في 29 ونزيدها 5,000 تولي 55,000 تولي لا في ان سي تاعها درك 145,000 دينار. جو بونس بلي راكم معايا هنايا، خاطر زادت هذيك لا بروفيزيون. خصني نعاود نزيد غير لا ديفيرونس. انا ما نزيدش ما نكونستاتيش كومبلي، خاطر ديجا راني مكونستاتي من قبل 50,000 دينار ولا دوك 145,000 دينار لا فالور تاعه. تما زاد ب 5,000 دينار، نزيد غير لا ديفيرونس تاع 5,000 دينار. نظن بلي هنا مساله واضحه. قال لك او 31/12 1 بليس 2 عامين من بعد
لا فالور دو تيران يستيمي ا 180,000 دينار، ولات القيمه تاعها دوك 180,000 دينار. دوك كانت عندي لا في ان سي 145,000 دينار، دوك ولات 180,000 دينار. دوك ندير لا ديبريسياسيون. دونك لا فالور اكتيال اي سيبيريور ا لا في ان سي. دوك راه عندي لا فالور اكتيال راهي عندي سيبيريور كثر من لا في ان سي اللي راهي فيها. دوك لا في ان سي عندي 145,000 ولا فالور اكتيال 180,000 دينار. ندي ديبريسياسيون. الديبريسياسيون نيسيسير شي تقول ايتيغال لا فالور داكيزيسيون موا لا فالور اكتيال، واللي هي 200,000 موا 180,000 واللي تعطيني 20,000 دينار. دوك لا فالور داكيزيسيون تاعه 200,000 انا خلصتها ب 200,000 ولا فالور اكتيال هي 180,000 دينار في ان بليس 2 واللي لا ديفيرونس ولات دوك 20,000 دينار. هذه هي لا ديفيرونس تاع 4 طاح. دوك عندي القيمه تاعها طاحت 20,000 دينار. دوك لا ديبريسياسيون اكزيستونس اللي راهي موجوده عندي في الكونت 29 عليه هي 55,000 دينار. 50,000 تاع ان و 5,000 تاع ان بليس ان واللي هي 55,000 توتال تاعها. دوك لا روبريز ندير لا روبريز خاطر دوك ولا عندي 20,000 ندير لا روبريز. ندير لا ديبريسياسيون اكزيستونس موا لا ديبريسياسيون نيسيسير. ولا ديبريسياسيون اكزيستونس هي 55,000 لا ديبريسياسيون نيسيسير هي 20,000 دينار واللي تعطيني روبريز تاع 35,000 دينار. هنا الفو دونك اونيستري لا روبريز دو لا ديبريسياسيون او 31/12 ان بليس 2 واللي هي نديبيتي 29 ب 35,000 ونكريديتي 781 ان كونت دو برودوي واللي هو روبريز سير ديبريسياسيون دي زيموبيلياسيون كوربوريل 35,000 دينار. درك ولا عندي 29 فيه 20,000 دينار خاطر عندي في الكريدي 55,000 وزدت ديبيتيت هنايا 25,000 يعطيني ان سول تاع 35,000 دينار. جو بونس بلي راكم معايا هنايا وفاهميني. بون غادي ندير لكم هنايا ان كرون لي باش تزيدو تفهموا احسن. نحلو اون باج جديده. دوك هنايا ها هو نديرو ان كرون ليف باش تفهموا احسن. دوك في الان انا كريديتيت 50,000 راكو معايا. عاودك زدت 5,000 في الان بليس ان وعاودك درت هنا لا روبريز تاع 35,000. غادي يكون ندير لي طوطو تاعهم. خلاص نريقل لكم انا الامور باش تفهموا احسن. ندير نوب ونكبر لكم. هذا هو لو كونت 29 تاعي 11 تاع الديبريسياسيون تاع التيران تاعي. دوك ندير طوطال هنايا ونعاود ندير طوطال هنا 55,000 هنا 35,000. درك ولا عندي ان سول كريديتير تاع 55,000 موا 35,000 اللي هو 20,000. ها هو 20,000. جو بونس بلي فهمتوني. دوك راه عندي 20,000 في تاع لا ديبريسياسيون في الكونت 29 تاعي اللي كونستاتيتها هنا كريديتيت 29. هنا راه كريديتور وهنا راه كريديتور وهنا راه ديبيتور خاطر كي ندير لا ريبريز نديبيتيه وكي نكونستاتي لا بروفيزيون كريديتي 681 وكي ندير لا ريبريز نديبيتي 781. جو بونس بلي هنا مسألة واضحة مفهومة خاطر درتكم 3 باش نعطيكم كاع لي كا وقتاش كي تزيد لا بروفيزيون ووقتاش كي تكون عندي لا ريبريز. راه هنا 3 باش نفهمكم كاع لي كا في لا ديبريسياسيون. هو تقريبا كيما قلت لكم لا بروفيزيون كونستاتيوها على لي فون دو كوميرس وعلى لي تيران اللي هما نو امورتيساب ما يتامورتيسيوش. ميم اللي يكونوا امورتيساب نقدروا نكونستاتيو عليهم اون بروفيزيون الا كنا عرفنا كان عندنا بيان ويكون امورتيساب وباقيه فيه في ان سي والقيمه تاعه طاحت على الفي ان سي نقدروا نكونستاتيو عليه بروفيزيون والله اعلم. بون عندي الدوزيام كا وهو ديبريسياسيون دي ستوك. لا ديبريسياسيون تاع ستوك كي تنقص القيمه تاع لي ستوك تاعي سوا ماتير بروميير سوا مارشاندي سوا برودوي فيني. بون غادي نقرا لكم هنا عندنا لا ديبريسياسيون دي ستوك اي لا كونستاتاسيون كو لا فالور اكتييل دي ستوك ا بيردي دو لا فالور سيتادير كي لي ديفوني انفيريور ا لا فالور نيت كونطابل. بون لا ديبريسياسيون تاع لي ستوك كي نعرف بلي يكون عندي احتمال ولا يكون عندي توقع بلي هاد لو ستوك تاعي راه غادي ينقص غادي ينقص بواحد القيمه. هنا اللي غادي نكونستاتي عليه اون بروفيزيون
En fin d'exercice comptable, le stock doit être rivalisé, cette rivalisation correspondant au stock qui ne peut plus être vendu à la valeur d'initialement prévue. كي نعرف باللي غادي هذا الستوك ما غاديش نبيعه بالقيمه تاعه الحقيقيه، هنا كونستاتي عليه اون بروفيزيون. غنعطيكم اكزومبل، غادي نشوفوا اكزومبل باش نفهموا مليح. Au 31/12/1, la société 1A, la société A constatait qu'une partie de son stock de matières premières est abîmée. Le montant de cette dépréciation est de 10 000 dinars. Cependant, au 31/12/1-1, la société avait constaté une dépréciation de 4 000 dinars sur le stock de matières premières. Il faut donc annuler la dépréciation de l'année 1-1 au 31/12/1. Annulation dépréciation du stock matières premières. Bon, قال لك هاد لا سوسيتي A في ان كان عندها ان ستوك وطاحت، توقعوا باللي غادي تكون عندها القيمه تاعها غادي تطيح ب 10 000 دينار. هذاك الستوك غادي تطيح القيمه تاعها ب 10 000 دينار. وفي نفس الوقت في ان كانوا ديجا مكونستاتين ان بروفيزيون تاع 4 000 دينار على هذا لو ستوك اللي راه عندهم. دوك في ان توقعوا باللي القيمه تاع هذا الستوك اللي راه عندهم غادي تطيح ب 10 000 دينار كما راني نفهمكم هنايا، غادي تطيح ب 10 000 دينار. وفي ان كانوا ديجا مكونستاتين ان بروفيزيون عليه ب 4 000 دينار. ها هي 4 000 دينار كانوا ديجا مكونستاتينها فايته. دوك واش غادي نديرو؟ غادي نانيليو لا بروفيزيون الاولى ونكونستاتيو لا بروفيزيون الزوجه. ها هي اش غادي ندير 391 بير دو فالور سور ماتير بروميير 4000 دينار، وندير لا ريبريز تاع الاولى 781 13 ريبريز سور ديبريسياسيون دي ستوك اون كور 4000 دينار. هذه الاولى اللي كانت فايته في ان موان 4000 دينار، ندير لها لا ريبريز وعاود نكونستاتي و il faut ensuite constater la nouvelle dépréciation en 31/12/1. La constatation provision pour dépréciation du stock l'année 1 هي عاود نفوت 681 13 مع 391 نديبيتي 681 dépréciation des stocks en cours ب 10 000 دينار ونكريديتي 391 بير دو فالور سور ماتير بروميير ب 10 000 دينار. جو بونس بلي راكم فاهميني. قال لك هاد لا سوسيتي ولا هاد لونتربريز عندها ان ستوك، توقعوا بلي غادي تكون لها ان بروفيزيون، داروا بلي غادي القيمه تاع هاد لو ستوك غادي تطيح ب 10 000 دينار في ان. بصح في ان موان ان كانوا ديجا مكونستاتين عليه ان بروفيزيون تاع 4000 دينار. واش غادي ندير انا؟ غادي ندير لا ريبريز تاع لا بروفيزيون تاع ان موان ان ونكونستاتي لا بروفيزيون جديده ب 10 000 دينار. اش درت هنايا؟ ديبيتي 391 4000 دينار بالكونت 781 ريبريز ديال ديبريسياسيون دي ستوك ب 4000 دينار، وعاودك كونستاتيت لا بروفيزيون جديده ب 681 6813 وكريديتي 391 ب 10000 دينار. جو بونس بلي راكم فاهميني هنايا. دوك باقي لنا ان شاء الله تكونوا فهمتوني وساهلين، ماشي حاجه واعره ماشي حاجه صعيبه. واللي ما فهمش اي حاجه يعاود يتصل بيا نعاود نزيد نفهمه. المهم هذا هو البريمير بارتي تاعنا في لي بروفيزيون. دوك باقي لنا لو تيتر ولي كريونس كليون، لي بروفيزيون تاع لي تيتر ولي كريونس كليون. دوك نشوفوهم بان فيديو نروحهم ان شاء الله، وثاني دوك نحاول ان شاء الله نشرحهم لكم بطريقه بسيطه باش تفهموهم ان شاء الله. وبقاتنا لي بروفيزيون بور ريسكي شارج، دوك عاوتاني نشوفوهم في ان نوتر فيديو واحد اخر. شنو نقول لكم؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني خوتي وخواتاتي، ان شاء الله تكونوا فهمتوا واستوعبتوا هذا الدرس مليح. واللي ما فهمش اي حاجه يتصل بيا ونعاود نزيد نفهمها ان شاء الله باذن الله. وخير ما نختم به الكلام. ان اصبت فهذا توفيق من الله، وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان. وسبحان الله وبحمدك استغفرك واتوب اليك. اشهد ان لا اله الا انت واشهد ان محمدا عبدك ورسولك. وسبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.